اشتعلت النار في بيت روز بطريقة غامضة وغريبة، ومحدش عارف ايه السبب في اشتعال النار. روز دخلت بسرعة من غير ما يهمها النار ولا أي شيء في الدنيا عشان تنقذ ولادها التلاتة. طلعت 2 من ولادها ورجعت تاني عشان تاخد الطفل التالت اللي هي طفلة صغيرة رضيعة حديثة الولادة. دخلت روز عشان تجيب البنت التالتة وهي سايباها نايمة على سريرها، ملقيتهاش. الكلام ده كان سنة 1997. البنت كانت في المنزل مع اخواتها ونايمة في سريرها زي ما والدتها سابتها بالظبط. الزوج كان برا خارج البيت بيصلح سيارة بنت عمه. فجأة اشتعلت النيران في منزلهم، وكان زوج روز وأطفالها 3 في المنزل. تمكنت من إخراج الطفلين الأكبر سنا، ورجعت عشان تاخد البنت الصغيرة ملقيتهاش في سريرها، وحاولت كتير إنها تدور على بنتها، ورجال المطافي بيدوروا معاها كمان، وعملوا المستحيل عشان يلاقوا البنت، لكن البنت مش موجودة وملهاش أي أثر في البيت. حاول رجال الإطفاء إقناع روز إنها تنتظر لحد ما يخمدوا النيران وبعدين هيدخلوا من أول وجديد يدوروا على الطفلة. وبعد ما تم إخماد النيران دخلوا فعلا دوروا على الطفلة، لكن برضو لا يوجد لها أي أثر ولا كأنها كانت موجودة في البيت من أساس. فضلت روز حزينة جدا على بنتها وما بتنساهاش، ومرت السنين وهي ما بتنساش بنتها وبتفكر فيها دايما لحد سنة 2004. كانت روز في حفلة عيد ميلاد لأحد الأطفال، والصدفة إنها كانت بنت لأحد أصدقائها. وأثناء جلوس روز في عيد الميلاد لفت انتباهها طفلة تقريبا في سن بنتها لو كانت موجودة في الوقت ده، وفيها حاجات كتير من بنتها، حتى الغمازات اللي كانت موجودة في وشها موجودة في البنت دي. ولكن لما شافت البنت دي شيء داخلي جواها قال إن البنت دي هي طفلتها اللي تايهة منها من 6 سنين. فكرت روز وهي قاعدة إن هي تخطف البنت وتجري، لكن ده شيء غير منطقي ومش هينفع تعمل كده ومش هتعرف لأن كل الناس شايفة اللي بيحصل. لكن روز برضو مهتمة بالموضوع وعمالة تفكر تتأكد إن البنت دي بنتها إزاي وتعمل إيه، لحد ما جالها فكرة في دماغها وقالت هتنفذها. قالت لنفسها إن هي لازم تثبت إن البنت دي بنتها فعلا وتتأكد، وعشان تعرف تدافع عن وجهة نظرها أو عن الأمل اللي جواها لازم يكون معاها دليل. ففكرت إن هي تنادي على البنت وتقول لها إن في لبان أو علكة ماسكة في شعرها، حلويات يعني ماسكة في شعرها. فالبنت جت وفضلت روز تحاول تطلع العلكة أو الحلويات من شعرها وهو مفيش حاجة أصلا، بس هي بتتظاهر بكده علشان تاخد شعرة أو 2 من شعر الطفلة عشان تحللهم. المهم روز نجحت في إن هي تاخد 2 شعر من شعر البنت وحطتهم في حاجة منديل صغير معاها، وخدتهم وراحت عشان تثبت ان دي بنتها في الفعل وتتأكد. لكن روز لما بتحاول تفتح قضية بنتها تاني بتقابلها مشكلة، وهي ان الشرطة قفلت ملف القضية لانهم لم يستدلوا على شيء ولا عرفوا اي حاجة عن البنت خالص، فبالتالي قفلوا الملف بتاع القضية. لجأت روز للمحكمة وحاولت ان هي تقنعهم انها عايزة تاخد الدليل اللي معاها اللي هو شعر البنت علشان يتحلل في الDNA ويشوفوه متطابق مع الأم ولا لأ. لكن المحكمة موافقتش ورفضت، لأن هم خلاص بحثوا بما فيه الكفاية وكانت دي حجتهم، وإن مفيش أي معلومات على البنت ولا أي شيء جديد مهم إنه خلوهم يفتحوا القضية بالطريقة دي. لكن روز مسكتتش وحاولت كتير ووصلت لحد ممكن يساعدها في ان هي تعرف ان الطفلة دي بنتها ولا لا بعد محايلة عليه شديدة جدا، فتعاطف مع وضعها ووافق انه يساعدها. بعد مساعدة الشخص ده المحكمة وافقت ان هي تاخد العينة اللي هي شعر البنت وتوديها المعمل عشان تحليل الDNA عشان يكتشفوا اذا كانت السيدة روز عندها حق في ان الطفلة دي بنتها فعلا او لا. وتم فتح القضية وفعلا ثبت بالتحليل ان الDNA بتاع الطفلة يتطابق مع الام اللي هي روز، وتم فتح القضية مرة تانية. بس في هنا سؤال محيرنا وواقفين معاه بنقول ازاي وصلت الطفلة من البيت اللي بيتحرق لحفلة عيد الميلاد؟ وكانت هنا مفاجأة، كل الموجودين او كل اللي يعرفوا القصة اتصدموا لما عرفوها.
ذهبت الشرطة إلى بيت السيدة اللي روز لقيت بنتها موجودة هناك بادعاء إن هي بنتهم، وبدأوا التحقيق معاها. اتضح إن السيدة واسمها كارولين قالت للكل إنها حامل، وفي الواقع هي مش ما كانتش حامل، وإن هي خافت إن الناس يكتشفوا كذبتها بعد 9 شهور ويعرفوا إن هي ما خلفتش ومش حامل أصلا من البداية. الشرطة اعتقلت كارولين وفضلت تحقق معاها، وكارولين بتحكي بتقول إن هي كانت قايلة للكل إنها حامل وخافت إن كذبتها تنكشف، فحاولت تشوف حل لموضوعها عشان محدش يعرف إن هي كدابة وإن هي بتخترع حاجات أو بتقول حاجات مش موجودة وإن هي ما بتخلفش أصلا. وفي يوم من الأيام وهي ماشية بالسيارة بتاعتها تعطلت منها، فأخدتها وراحت لزوج روز اللي هو ابن عمها، وطلبت منه إن هو يصلح العربية بتاعتها. أثناء انتظارها داخل بيت روز لحد ما زوجها يصلح العربية لها، لاحظت إن روز عندها طفلة صغيرة حديثة الولادة، وإنها تسللت فوق على السلالم بدون ما حد يشوفها من الموجودين في البيت، وأخدت الطفلة يوم الحريق وخرجت بيها بسرعة ومحدش شافها ولا خد باله منها، وخدت الطفلة وربتها لحد ما شافتها روز يوم عيد الميلاد بعد 6 سنين. وهنا اعتقلت الشرطة كارولين لأنها ارتكبت جريمة واتحكم عليها بالسجن 9 سنين، وتم الإفراج عنها في سنة 2014. ولكن تم لم شمل الأم الحقيقية اللي هي روز مع بنتها في 8 مارس 2004، يعني بعد 3 شهور من عثورها على بنتها ولحد ما المشكلة اتحلت. واتضح ان كارولين هي اللي خطفت البنت واشعلت النيران في البيت علشان محدش يعرف ان البنت اتخطفت ولا حد ياخد باله، لحد ما هي تهرب وتاخدها بعيد علشان محدش يشوفها ولا يشك فيها. وحصل اللي هي كانت مخططاله فعلا، وخطفت البنت من أمها واستمرت في خطفها وتربيتها وضمها لحضانتها لمدة 6 سنين، لحد يوم عيد الميلاد اللي أراد ربنا فيه إن يرجع البنت لأمها بأمان وترجع الحقيقة تتعرف وتنكشف. كانت كارولين مسمية بنت روز عالية، لكن هما محاولوش يغيروا الاسم وسابوا اسمها زي ما هو علشان البنت ما تحسش بمشكلة ولا تحس بأي تغيير، وتلم شمل الأسرة كلها. وعاشت روز مع أولادها ال3. صحيح هي فرقت بنتها شوية لكن ده كان غصب عنها، لكن الحمد لله بنتها رجعت لها بصحة وسلامة تاني، ودي إرادة ربنا في إنه يرجع الحق لأصحابه. أشوفكم في فيديو جديد وقصة حقيقية جديدة، ونتمنى منكم دعم القناة وتعملوا لها لايك وشير عشان تساعدونا على الاستمرار.